الأصدقاء، تبقى بضع دقائق قبل أذان الظهر، وسنغتنم هذه الفرصة بإذن الله لنتعلم معاً صلاة الظهر والعصر. كيفية صلاة الظهر والعصر: لأداء الصلاة سنحتاج إلى سجادة ومعرفة اتجاه القبلة. إنه آذان الظهر. هيا نجهز أنفسنا لنتعلم كيفية الصلاة. بعد الوضوء نستقبل القبلة ونقيم الصلاة كالآتي: الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. ننوي الصلاة ثم نكبر تكبيرة الإحرام. الله أكبر. نضع اليد اليمنى فوق اليسرى ونقرأ دعاء الاستفتاح سرا: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. ونقرأ سورة الفاتحة سرا: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ثم نقرأ ما تيسر من القرآن. وفي هذه الركعة سأقرأ سورة الكوثر سرا: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بعدها نكبر ونركع كالآتي: الله أكبر. نقول أثناء الركوع: سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم.